السلام عليكم. الناس اللي كيقلبوا على بارتما في تامنصورت تكون كبيرة وفي موقع زوين وتكون راقيه، ها هي البنات كاينه بارتما. المهم البارتما فيها 72 متر، فيها جوج ديال الحمامات، فيها صالون كبير، فيها ثلاثة ديال البيوت، وفيها كوزينه وباركو، وعندك la cave تحت ال parking ديالك بالنمره ديالك وال ascenseur والهدوء والسكينه. المهم كاينه واحد الاطلاله كطل من النوافذ، يا سلام الهواء ديالها زوين. البارتما مهويه، عندها شراجم، كاين بارتمات في الشوكه، كاين البارتما اللي فيها جوج ديال الباركوات جات في الشوكة كلها مهويه مشمشه. المهم البنات غير اللي بغى يفلت هاد الهمزة، انا في الصراحة عجبوني الشرجم ديالهم، دايرين ليهم واحد الخدمة يا سلام. الثمن ديالهم دايرين 25 مليون. راه من المستحيل تلقى بارتما فيها 72 متر ب 25.